قصة ولا قشة؟ لا قشة سيدو قشة. إيه على عيني. سمعت لي هذا جون كيري شو مصرح امبارح؟ أخي مشان الله بالسياسة هون لا تحكي، سياسة عندي خط أحمر. ايه سيدو بلا ما نحكي بالسياسة بلاها، بتحب النكت؟ احكي لك اخر نكتة؟ ايه احكي لي النكت حلوة، هات لشو. هذا بقى يا سيدي قال امبارح، امبارح انا سمعت النكتة، قال خوري قاعد قدام شيخ بالمكتب. اخي الله يسترك، بالدين هون لا تحكي عندي بالمحل، الدين خط احمر. بلاها سيدو بلاها، بلا النكت بلا النكت. ايه عم بقلب امبارح على التلفزيون على المحطات على الهوت بيرد. ايه طلع لي فيلم والعياذ بالله. شو هالفيلم؟ شو هاد؟ لك شي لابس وشي مو لابس يا لك اخي صلي على النبي، انا هون عندي الحكي بالجنس ممنوع، خط احمر اخي. كمان هاد خط احمر؟ طبعا اخي مسموح نحكي بالتربية والاخلاق والعلم؟ هي ظريفة عجبتني، احكي قد ما بدك. إيه هلكت انت بتقلي خط احمر خط احمر خط احمر، تضرب انت واللي اجى لعندك. لك شو هالحكي هاد؟ تضرب انت و...